السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ نتوما على خير؟ عواشر مباركة وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والهنا وراحة البال، واللي تيتمنى شي حاجة يحققها ليه سيدي ربي. وهادي اليوم ليلة العيد، هادي الهبره نتاع العجل، غادي نقطعها وغنديرها قطبان. دابا العيد غدا ان شاء الله، وحنايا ليلة العيد تناخذ واحد القطيبات ونشويو قبل من العيد شويه، تنسبقوا شوية ديال البكري، وعاد غدا ان شاء الله نديرو من الخروف ان شاء الله الا بغى سيدي ربي. دابا غادي نقطعها، نقطعهم هكايا. دابا راه نقطع الهبره، من بعد غادي نقطعهم عاوتاني هكا ونولي سميتو عاد نقطعهم عاوتاني مربعات. شوف تبارك الله طرية هاك، تيبغي هكا القطيبات ديال الشي يكونوا بحال هكا ديال الشوا. واخا هاد الموس راه كاع ما مطيتو، ولكن تبارك الله سميتو العجل. قال لي الجزار فتي، قال لي زعما ماشي من دوك العجول الكبارين. حتى هادي وقيلا غادي نعاود نقسمها هاك في الوسط هاك. خاصني نحاول. اليوم حنايا عندنا فرزازات، ماشي عندنا ورزاز، عندنا وعجاجات، عندنا واحد العجاج واحد العجاج. من بعد غادي ندير ليه المعدنوس وندير ليه شوية ديال الخل، غير ديال سميتو داك الخل ديال الحامض، ديك القرعة ديال الخل ديال الحامض. ها هما القطيبات ديال الشوا بعد ما شرملتهم، درت لهم البصله والمعدنوس والتوابل وشوية ديال الخل. الخل ديروه فيهم البنات، تيجيبهم رائع، تيجيبهم نيت تردهم فتيين. دابا غادي نعمرهم في القطبان او نزلقهم في القطبان. من بعد ما نزلقهم في القطبان غنديرهم في الشوايه، وعاد غادي نحطهم فوق المجمر ونشوفوا كيف دايرين. درت لهم شوية ديال الزيت والملحه والكمون والابزار وسكينجبير، وتيجيو بحال هكا، تيجيو رائعين. ها البصله، ها هما البصله والمعدنوس، ما نديرش فيهم القزبر، البصله والمعدنوس درت فيهم هذا التحميره وهذا والقزبر حبوب والكمون وداكشي كامل، ودرت لهم طريقه ديال السودانية، درت الابزار شوية ديال السودانية والملحه من طبيعة الحال. عرفتي هكا تيجيو هكا تيعجبوني القطبان، يجيو مشرملين. هادو المخيمرات في الميدونه الغربويه او حسنويه، هذه هي سميتها، هنا تيقولوا الطبق، حنا عندنا هذه سميتها الميدونه. تناكلو هاد المخيمرات مع القطبان او الشوا. هادو البصله والشتا غادي نديرها في الشوايه بحال داكشي ديال تدارت او الياضه. هذا البراد ديال اتاي الصينية غادي ناكلو انا ووليداتي. تتعجبني انا البصله مشوية هي ومطيشه، وهادو الكويسات تيعجبني الكيسان بحال هكذا بالالوان تيعجبوني. كاينه المناضه كاينه العصير، ولكن الشوا تيعجبني انايا مع اتاي. غنحطهم كاملين، اللي بغى شي حاجة ياخذها. دابا حنا تنزلقو القطبان، تنديرو طريف ديال اللحم وتنديرو طريف ديال الشحمه باش تيطلق داك سميتو ديك الدهنيات، تجيب القطبان تيجيو رطبين وتيجيو زوينين. ومن بعد عاد نديرو الشوايه. هذه الكيسان د المناضه ديال براد اتاي، هذا المناضه اللي بغى المناضه، اللي بغى العصير، وهادو المخمرات باش ناكلو. هادو القطبان. طريف د اللحم، طريف د الشحمه، الشحمه د البكري، حيت القطبان ديال البكري، حتى الشحمه ديال الدواره تكون رطبه. وحتى فاش نبغيو ناكلوهم صافي، اللي بغى ياكل ديك الشحمه ياكلها، اللي ما بغاش يحيدها صافي. ادات الدور ديالها بعد ما دارت سميتو، بعد ما دارت لقات داك اللي ما بين طريفه اللحم وطريفه اللحم صافي، اللي ما بغاهاش بلاش يحيدها وياكل طريفه اللحم. دابا غادي نحطو القطبان في الشوايه. حنا الواحد راه كل عام تيبقى يشري سميتو، كل عام تيبدا يشري شوايه بحال دوك الشوايات الاخرين، ما عرفت فين تيمشيو فينا بليه. صافي نشويو هادوك، خصهم يكونوا القطبان هنا ما يكونوش مزاحمين باش تيطيبوا هاد الجناب هادو تيطيبوا، خاصهم يكونوا شوية محلولين كل ما بين. المهم يدير الواحد هاد الكمية هادي وعاد يرجع يدير ثاني الكمية الاخرى اللي باقية، يحط الشويه الاولى ومن بعد يحط الشويه الثانية ولا الثالثة ولا اللي كتب الله. دابا انا حطيت القطبان في المجمر. الفاخر بعدا كاين زويون، هذا الفاخر ديال الليمون. ايوا نشوي هنايا في الدروج. دابا غادي نبقى معكم حتى التقديم بيت ما يتشواو. ما غادي نشيش مع الفاخر مزيان، ما غادي نشيش عليه ما والو، نبقاو شوية مرة مرة نقلبو هاك وهاك وهاك حتى باش يجيو رطبين هكذا، كل مرة شوية حتى باش يطيبوا على خاطرهم وعلى المهل، باش ما يجيوش تكونوا مقابلينهم. مرة مرة نزيدو هكا باش يطيبوا في هاد الجهة، ومرة مرة عاوتاني تنزيدو هكا باش تطيب هاد الجهة، ما نبقاوش حاطين الشبكة غير في الوسط باش تيجيو رطبين وزوينين. طالعه واحد الريحة زوينة رائعة. هذه هي التشوات، شوف كيف تيجيو الطيبات، تيجيو هكا زوين. اللي بغى يدهنهم بالزبده يدهنهم، واللي ما بغاش بلاش. ها هما نيت تيبريو تبارك الله. انا سيدي امين ما تيبغيش الزبدة. وهذه شليضه رافقتها مع هاد الشوا. دائما في هاد العيد الواحد ياكل الخضر، ما ينساهمش، ما ياكلش غير اللحم بوحدو. هاد الشوايه حتى هي درت ليها البصيله ودرت لها هاد الشيء. غادي نديها دابا تشوى هاد القطيبات، ونقول لكم بسلامه عليكم حتى فيديو واحد اخر جديد ان شاء الله. وعيد مبارك سعيد مسبقا. السلام عليكم.